السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده بإذن الله هناخد الدرس الثاني علوم الصف الخامس الابتدائي من الوحدة الثانية حركة الجسيمات. المفهوم الأول المادة. الحصة اللي فاتت في سنة 5 أخدنا الدرس الأول والدرس الثاني نشاط رقم 3. النهارده بإذن الله هناخد الدرس الثاني والثالث والرابع لأنه كلهم مرتبطين ببعضهم. تمام؟ اللي ما سمعش الدرس الأول والدرس الثاني نشاط رقم 3 هسيب لينك الفيديو في أول تعليق مثبت أسفل الفيديو في التعليقات. طبعا احنا كنا بدأنا ان المادة كل ما له كتلة ويشغل حيز من الفراغ. المادة الكبيرة دي سنة 5 بتتكون من وحدات متناهية في الصغر بتعرف بالجسيمات. يعني المادة الكبيرة بتتكون من حاجات صغيرة بتعرف بالجسيمات، زي المبنى أو الأوضة بيتكون من جوانب من الطوب، وجوانب الطوب دي هي اللي بنت العمارات وبنت البيوت. زي المكعبات بتاعتنا بتبقى مكعبات احنا بنركبها فوق بعضيها وبنصنع أشكال معينة. نفس الحكاية المادة بتتكون من وحدات متناهية في الصغر تعرف بالجسيمات. طيب المقصود بالجسيمات، الجسيمات دي لما تتجمع مع بعضيها يا سنة 5 لما الجسيمات تبدأ تتجمع مع بعضيها تبدأ تدي المادة. فالجسيمات هي وحدة البناء للمادة. زي الأوضة، اللي بنى الأوضة أو بنى الجدار، اللي بنى الجدار طوبة، يعني مجموعة من الطوب مع بعضيهم كونوا الجدار ده. البيت من المكعبات اللي كونوا مكعب واحد. نفس الحكاية اللي كون المادة الجسيمات. الجسيمات هي وحدة بناء المادة. الجسيمات هي وحدة بناء المادة. الجسيمات وحدة البناء. الجسيمات وحدة البناء. الجسيمات وحدة بناء المادة. الجسيمات وحدة بناء المادة. جسيمات المادة احنا عندنا المادة في 3 حالات: صلبة وسائلة وغازية، كلهم في حالة حركة مستمرة. جسيمات المادة في حالة حركة مستمرة. ازاي يا مس؟ المادة السائلة في حالة حركة، المية بتتكب والعصير بيتكب واللبن وهكذا بينسكبوا. طب الغازات بتنتشر في كل مكان وبتتحرك في الكرة الأرضية كلها، الهواء الجوي. الصلب عند الطرق عليه بيهتز في مكانه وبيتحرك في موضعه، يبقى في حالة اهتزاز في مكانه. يبقى جسيمات المادة في حالة حركة مستمرة. يمكن رؤية الجسيمات الصغيرة بالمجهر الإلكتروني. المجهر الإلكتروني الميكروسكوب الحديث، يعني المجهر الإلكتروني يمكن رؤية الجسيمات باستخدام المجهر الإلكتروني. بعض المواد لا يمكن رؤيتها. لو قالك المجهر العادي غلط، لازم يكون مجهر حديث إلكتروني عشان نشوف الوحدات المتناهية في الصغر. بعض المواد لا يمكن رؤيتها زي الهواء الجوي، لا يمكن رؤيته لكنه مادة غازية ليه كتلة وبيشغل حيز من الفراغ. زي الجراثيم والبكتيريا، مواد لا يمكن رؤيتها. طيب احنا عرفنا ان المادة بتتحول من حالة لحالة اخرى بالتسخين او بالتبريد. لما بترتفع درجة الحرارة الثلج بيذوب او بينصهر. فمعنى كلمة انصهار يعني ذوبان، يعني ارتفاع درجة حرارة الثلج بينصهر او الزبدة بتنصهر عند ارتفاع درجة الحرارة. طيب وعند التبريد يعني انخفاض درجة الحرارة المادة بتتجمد، زي المية بتبقى مكعبات ثلج. طيب عند نفخ بالون تزداد سرعة الجسيمات، تبدأ الجسيمات تخبط في بعضيها بغت وبتزداد سرعتها في كل مكان. وعند الضغط على البالون عشان انت تفشه او تفضيه، عند الضغط على البالون تقترب الجسيمات من بعضها. يمكن ملاحظة المادة ويمكن قياسها. بنلاحظ المادة سنة 5 لما اجي مثلا اصب اللبن او اصب الحليب بلاحظه وهو بيتكب. لما يجي املى البالونة بالهواء بلاحظ الهواء وهو بيملى وبيشغل حيز من البالونة. يبقى بيمكن ملاحظة المادة ويمكن قياسها. بقيس المادة ب3 طرق. أول حاجة لقياس الطول وقياس الوزن، وتالت حاجة قياس درجة الحرارة. لقياس الطول بستخدم عصا مترية أو شريط القياس يقيس لك طولك أو يحدد لك طولك. يبقى لقياس الطول بنستخدم عصا مترية أو شريط القياس. الوزن بنستخدم
الميزان الزنبركي عبارة عن سوستة كده وزي ما يكون فيها صنارة، وفي تدريج مثلا 1 2 3 4 5. هعلق مثلا أي حاجة عايزة أعرف وزنها، تبدأ تضغط على السوستة وتنزل لتحت وتشوف لك وزنها قد إيه في دول. يبقى الوزن الميزان الزنبركي، الميزان الزنبركي. درجة الحرارة الترمومتر، درجة الحرارة بالترمومتر. ممكن يعكس، ممكن يقول لك الترمومتر بيستخدم لقياس درجة الحرارة. الميزان الزنبركي زين وزين يبقى الوزن، الميزان الزنبركي لقياس الوزن. عصا مترية وشريط القياس لقياس الطول. عصا مترية متر أو شريط القياس لقياس الطول. تمام؟ مهمين. الميزان الزنبركي عشان انتوا بتكتبوها بالميم. الميزان الزنبركي لقياس الوزن، والترمومتر لدرجة الحرارة. عصا مترية وشريط القياس لقياس الطول. بعد كده يا سنة 5 مقارن بين المادة الصلبة والمادة السائلة والمادة الغازية من حيث الجسيمات. جسيمات المادة الصلبة مترابطة ومتقاربة ومتماسكة مع بعضها. الجسيمات صلبة يبقى الجسيمات كلها ماسكة في بعضيها، يبقى الجسيمات مترابطة ومتماسكة ومتقاربة من بعضها، ومتقاربة من بعضها. تتحرك ببطء، المادة الصلبة تتحرك ببطء شديد، ولما تتحرك بتكون اهتزازية في موضعها، بتعمل اهتزاز في مكانها ومش بتتحرك من مكانها. يعني تلاقي مثلا لو انت خبطت الباب بحاجة تلاقي الباب الجسيمات بتاعته بتهتز. فهنا المادة الصلبة بتكون اهتزازية في موضعها. طيب المادة الصلبة الجسيمات بتاعتها مسكة في بعضيها فمش قادرة تطلع طاقتها، فهنا كده الطاقة أقل قدر من الطاقة، أقل قدر من الطاقة. طبعا الجسيمات متقاربة ومتماسكة من بعضيها وبتدي شكل متقن ومرتب وجميل، شكل متقن ومرتب وجميل لأن الجسيمات جنب بعضيهم. تمام؟ أقل طاقة تحسها محبوسة، تحسهم إن هم ماسكين في بعضيهم، كل جسيم مش قادر يطلع طاقته. نيجي للمادة السائلة. يوجد بين الجسيمات حيز أكبر من المادة الصلبة، تتحرك بحرية أكبر من المادة الصلبة. السوائل حركتها أحسن من المادة الصلبة بكتير. الطاقة في فراغ بينهم فكل جسيم يقدر يطلع طاقته، فالطاقة متوسطة. تمام؟ طبعا هنا الروابط كلها داخلة في بعضيها، لكن هنا الترابط قل. هنا بقى مفيش ترابط خالص في الغازية، غير مترابطة وغير متماسكة، غير مترابطة وغير متماسكة. دي في الغازات، في المادة الغازية. لكن في المادة السائلة أقل ترابط شوية، لكن في المادة الصلبة متقاربة ومترابطة. هنا في الغازية غير مترابطة وغير متماسكة. يوجد بين الجسيمات حيز كبير جدا جدا، تتحرك بحرية كبيرة وبشكل عشوائي في كل مكان. المادة الغازية بتنتشر في كل مكان، تتحرك بحرية كبيرة وبشكل عشوائي في كل مكان، كبيرة جدا. الطاقة بتاعتها أكبر قدر من الطاقة لأنها بتتوزع في كل مكان. شوف بين الفراغات، شوف الفراغات بين المادة الغازية كبيرة، فكل جسيم قدر يطلع طاقته. فهنا كده طاقة أكبر من الطاقة بتاعتها، أكبر قدر من الطاقة. السائلة متوسطة، الصلبة أقل قدر من الطاقة. تتحرك ببطء، اهتزازية في موضعها، تتحرك بحرية أكبر من المادة الصلبة. الغازية هي أكتر واحدة بتتحرك بحرية تامة وكبيرة جدا وبتنتشر في كل مكان وبشكل عشوائي. هنا الجسيمات غير مترابطة ومتماسكة ومتقاربة من بعضها. هنا قل الترابط شوية، هنا غير مترابطة وغير متماسكة. هنا نكتب ترتبط مع بعضها بروابط أقل. يعني طبعا الثلج والماء، الروابط قوة الترابط في الثلج أكبر من قوة الترابط في المية، وفي المية أقل من الثلج. كده يكون الدرس الثاني والثالث خلص في سنة 5. هنحل عليهم تدريبات كتاب الأضواء.
تتكون المادة من نقط متناهية الصغر من جسيمات. المادة نقط لها شكل ثابت وحجم ثابت الصلبة. الهواء الجوي يعتبر مادة غازية. تتقارب جسيمات المادة جدا من بعضها في حالة الحديد. يمكن قياس طول قطعة من القماش، طالما جالك طول يبقى شريط القياس. جميع المواد لها شكل ثابت غلط. تتكون المادة من جسيمات ساكنة غلط. يمكن سكب المادة في حالتها الغازية غلط. يأخذ الزيت شكل الإناء الذي يوضع فيه صح. يمكن رؤية جسيمات المادة بالعين المجردة غلط، ده بالمجر الإلكتروني. المواد نقط لها شكل محدد وحجم ثابت. شكل محدد وحجم ثابت يبقى المادة الصلبة. الحديد من المواد الصلبة، بينما الحليب من المواد السائلة. المادة نقط تتحرك جسيماتها بسرعة كبيرة في كل الاتجاهات. المادة الغازية. ما اسم هذه الأداة؟ الميزان الزنبركي، يستخدم في قياس الوزن. علل. لا يمكن سكب المادة الصلبة، ويعتبر الزيت مادة سائلة. في سنة 5 لما يقول لك علل يمكن سكب المادة السائلة، يعني ليه المادة السائلة بيمكن سكبها؟ أول حاجة نتكلم على حجم وشكل المادة السائلة. هنكتب لأن لها شكل متغير حسب الإناء الذي توضع فيه. حسب الإناء الذي توضع فيه. ولديها حجم ثابت. ولديها حجم ثابت. ويوجد بين جسيماتها حيز أكبر من المادة الصلبة. تمام. غير إن الطاقة بتاعتها متوسطة. بس احنا هنتكلم عن الشكل والحجم. عايز تتكلم عن حركة الجسيمات وتضيفها، تمام. طيب ليه يمكن سكب المادة الصلبة؟ برضه هنتكلم عن الشكل والحجم. هنقول لأن المادة الصلبة لديها شكل ثابت ولديها حجم ثابت. نتكلم عن الجسيمات ونقول جسيماتها مترابطة ومتقاربة من بعضها. مترابطة ومتقاربة من بعضها، وبالتالي لا يمكن سكبها. في ناس بتضيف الحركة، يعني هنا بيقول بتتحرك بحرية كبيرة، وهنا بيقول تتحرك ببطء واهتزازية في موضعها. يعني لما يقول لك مادة سائلة اتكلم عن الشكل، اتكلم عن الحجم، اتكلم عن حركة الجسيمات، اتكلم عن الجسيمات شكلها عامل ازاي. تمام. وبرده المادة الصلبة الشكل ثابت، الحجم ثابت، الجسيمات مترابطة ومتقاربة من بعضها، وتتحرك ببطء واهتزازية في موضعها. يعتبر الزيت مادة سائلة. طيب هنتكلم عن المادة السائلة. هنقول لأنه مثلا يأخذ شكل الإناء الذي يوضع فيه، ويتحرك بحرية كبيرة، وحجمه ثابت. نكتب كل حاجة نعرفها عن المادة السائلة: الشكل والحجم والحركة والجسيمات بتاعت الزيت. يوجد بين جسيماتها حيز أكبر من المادة الصلبة، وبترتبط مع بعض بروابط أقل من المادة الصلبة. تمام. انت لو اتكلمت عن الشكل والحجم والجسيمات يبقى انت كده جاوبت على السؤال. يعتبر الزيت مادة سائلة لأنه بياخد شكل الإناء الذي يوضع فيه ويتحرك بحرية كبيرة، وحجمه ثابت وينسكب. تدريبات الدرس الثالث. أول سؤال: تكون الجسيمات قريبة ومترابطة جدا من بعضها في الحالة الصلبة. أي مما يلي يمثل مادة تحتفظ بشكلها ثابت إذا تغير مكانها؟ طالما الشكل بيقول لك شكلها ثابت يبقى العربة اللعبة. أي مما يلي لا يعتبر مادة. الضوء. تشترك جميع المواد في أن جميعها تتكون من جسيمات متناهية في الصغر. كل المواد بتشترك إن هي فيها جسيمات متناهية في الصغر. أي المواد التالية تتحرك جسيماتها بشكل عشوائي وبحرية تامة؟ الأكسجين. يمكن قياس الوزن بالميزان الزنبركي.
يمكن رؤية الجسيمات بالمجهر الإلكتروني. المادة نقط تأخذ شكل الإناء الذي توضع فيه السائلة. عند نقط مكعبات الثلج تتحول إلى ماء سائل عند التسخين. جسيمات قطعة الحديد تتحرك بحرية تامة غلط. عند وضع الماء السائل في فريزر الثلاجة لفترة يتحول إلى الحالة الغازية غلط. جميع المواد يمكن رؤيتها بالعين المجردة غلط. يمكن رؤية الجسيمات المكونة للمادة بالعدسة المكبرة غلط. حدد حالة المادة صلبة أو سائلة أو غازية. الأكسجين غاز، الزجاج صلب، الزيت سائل. تتحول المادة من الحالة 1 إلى الحالة 2 بالتبريد ولا بالتسخين؟ في الحالة 1 كانت الجسيمات سائلة، وفي الحالة 2 غازية من سائل لغاز بالتسخين. حالة رقم 2 مثال على المادة في الحالة الغازية. آخر حاجة في المفهومية سنة 5 بيتكلم عن النموذج، والنموذج هو عبارة عن نسخة مشابهة تماما للشيء الحقيقي الذي يمثله. للشيء الحقيقي الذي يمثله. تعريفه مهم. نسخة مشابهة تماما للشيء الحقيقي الذي يمثله. النموذج نسخة مشابهة تماما للشيء الحقيقي الذي يمثله. العلماء عملوا نماذج، يعني مثلا لو حاجة كبيرة زي المجموعة الشمسية أو زي الكرة الأرضية عملوا لها نموذج بسيط صغير قدامهم عشان يعرفوا يشوفوا ويعرفوا يدرسوا أماكن مثلا البحار، أماكن اليابس، أماكن المحيطات وهكذا. فعملوا أول نموذج للكرة الأرضية، نموذج للكرة الأرضية شبه الكرة الأرضية الحقيقية بالظبط. عشان كده بيقول لك نسخة مشابهة تماما للشيء الحقيقي الذي يمثله. عملوا نسخة مشابهة للكرة الأرضية بالظبط عشان يعرفوا يدرسوها ويعرفوا يشوفوها. يعني مش كل شوية يطلعوا مثلا يروحوا يشوفوا الكرة الأرضية من بره، يطلعوا بره الغلاف الجوي يروحوا يشوفوها، لا ده الأقمار الصناعية لقطت صورة للكرة الأرضية وعملوا نموذج شبهه بالظبط طبعا عشان يعرفوا يدرسوه. فعشان كده بيقول لك نسخة مشابهة تماما للشيء الحقيقي الذي يمثله. وعملوا نموذج للمجموعات الشمسية عشان يشوفوا مين الأقرب للشمس ومين الأبعد عن الشمس، مين أكبر الكواكب ومين أصغر الكواكب. نموذج للمجموعات الشمسية. وعملوا نموذج، دي الحاجات الكبيرة، النموذج صغرها حاجات كده صغيرة قدامهم عشان يعرفوا يدرسوا ويفهموها. طيب حاجات زي الجراثيم والبكتيريا صغيرة عملوا لها نموذج بصورة موضحة وكبيرة. يعني خدوا مثلا عينة من الجراثيم دي تحت الميكروسكوب طلع لها شكل، لقطوا ليها صورة راح عملوا لها نموذج كبير عشان يعرفوا يدرسوها ويدوا للناس مضادات حيوية عشان تموت الجراثيم دي. فالنموذج ممكن يكون لحاجة كبيرة زي الكرة الأرضية أو المجموعات الشمسية، وممكن يكون لحاجات صغيرة زي نموذج الجراثيم. تمام. وعملوا نموذج للبركان يدرسوا بقى الغازات اللي بتطلع للبركان وازاي البركان ده يحصل. وعملوا نموذج للطائرات. تمام. شكل الجراثيم بالظبط ونموذج للبركان شكل البركان وانفجار، ونموذج الطائرات شكل الطائرة بالظبط. عشان كده بيقول لك ان النموذج نسخة مشابهة تماما للشيء الحقيقي الذي يمثله. نسخة مشابهة تماما للشيء الحقيقي الذي يمثله. نموذج للكرة الأرضية، نموذج للمجموعة الشمسية، نموذج للجراثيم والبراكين والطائرات. أهميته رؤية الأشياء زي الكرة الأرضية والمجموعة الشمسية والجراثيم والبراكين والطائرات. طريقة حركتها، ازاي مثلا الطائرات دي بتتحرك، ازاي الجراثيم حركتها تكون عاملة ازاي، والمجموعات الشمسية ازاي بتتحرك حول الشمس. فهم كيفية عملها. تمام. رؤية الأشياء، طريقة حركتها، فهم كيفية عملها. تعريف النموذج والأمثلة عليه مهمة. نسخة مشابهة تماما للشيء الحقيقي الذي يمثله. ده بالنسبة للدرس الرابع بيتكلم عن النموذج بس. في كلام كتير هو يتجرى بس يا سنة 5 ما تقدرش تحفظ كل اللي في الكتاب. تعريف النموذج وأمثلة عليه. تدريبات كتاب الأضواء على الدرس الرابع. الحالة نقط من المادة تتكون من جسيمات مترابطة جدا. الحالة الصلبة تساعدنا نقط في عرض الأجسام الصغيرة جدا أو الكبيرة جدا بحجم مناسب. النماذج
أي النماذج التالية يمكن استخدامها لدراسة طريقة حركة الكواكب؟ حركة الكواكب بنموذج المجموعة الشمسية. جسيمات نقط متقاربة من بعضها ولكن يمكنها أن تنزلق وتتدفق فوق بعضها. طالما جيل يمكن أن تنزلق وتتدفق فوق بعضها يبقى هي سائلة اللي هي الماء. تستخدم النماذج لعرض الأشياء بالحجم الطبيعي لها. غلط. لا يمكننا رؤية جسيمات المادة بالعين المجردة. هذا صح. الجسيمات المكونة للزيت تكون متلاصقة ولا يمكنها الانتقال من أماكنها. غلط. عند نقل الماء من إناء إلى آخر يتغير شكله. صح، لأن الماء بيتغير شكله على حسب الإناء الذي يوضع فيه. استخدم العلماء مجاهر خاصة لرؤية الجسيمات المنفردة. صح. التوصيل أو الترقيم النموذج نسخة لشيء ما لتوضيح شكله أو طريقة عمله. الجسيمات هي الوحدات البنائية الصغيرة التي تتكون منها أي مادة. المادة هي كل ما له كتلة ويشغل حيز من الفراغ. اذكر اثنين من أهمية نموذج الكرة الأرضية. الكرة الأرضية مثلا نكتب له يوضح شكل الأرض، بيحدد منهم مواقع الدول المختلفة وتحديد أماكن المحيطات والبحار والأنهار واليابس، وبيحدد شكل الأرض والمواقع بتاعة الدول. طيب الهواء بداخل البالونة يمثل مادة غازية. جسيمات الهواء داخل البالون تتحرك بسرعة كبيرة جدا. عند الضغط على البالون ليقل حجمه فإن جسيمات الهواء تقترب من بعضها.